بما إنه قرب موسم الاختبارات فسيفوا عندكم هاي الوصفة لإنه أكيد رح تحتاجوها. سندويشات سريعة وسهلة، سندويشات الدجاج بالمشروم، والطعم عن جد رهيب، ما في داعي تطلعوا لأي مكان، اعملوها في البيت. الدجاج قطعته لشرايح هيك تكون رفيعة. عندي هون بابريكا، إبهار ال Cajun أو أي بهار دجاج أو فاهيتا عندكم، بودرة الثوم وبودرة مرق الدجاج، كل المقادير مكتوبة. رح أحطها كلها فوق الدجاج، طبعا أكيد ملح وفلفل أسود، وراح أحط عندي زيت الزيتون، وعندي هون معلقة من صويا صوص، وكمان صوص البيري بيري. إذا مش موجود عندكم مش مشكلة، أنا استخدمته متوسط ما بيجي كتير حار. رح أقلبهم كلهم سوا مع بعض وأترك الدجاج يتبل فيهم هيك على الأقل شي ساعتين بالتلاجة، وممكن هالخطوة تعملوها قبل بيوم. مقلاية أهم إشي أحميها كتير منيح، حطيت فيها معلقة زبدة ومعلقة زيت، بنزل فيها الدجاج أو هيك. أول ما أحطه ما بحرك ما بقلب، بس ياخد لون من الأسفل ببلش أقلب فيه عشان ما ينزل ميته. بعد ما الدجاج كله هيك يتغير لونه شلته تركته على جنب، وبنفس المقلاية رجعت زودت معلقة زيت وحطيت عندي هون البصلة لما دبلت، حطيت المشروم المقطع، وإذا ما عندك fresh حطي المعلب كمان بيمشي. حطيت الذرة المقطعة والفليفلة، قلبتهم كلهم سوا مع بعضهم، وراح أحط البهارات والملح والفلفل الأسود والبهارات كلها والمقادير مكتوبة عندكم. رجعت الدجاج، هلأ برجع بقلبه مع الخضار عشان ياخدوا كلهم طعم من بعض. وبعدين رح أحط عندي الكريمة، كريمة طبخ، بقلبها هيك وخلص، يعني 5 دقايق بس إنها هيك تتشرب الكريمة. رح أطفي عليها، رح أحط الأجبان. عندي هون جبنة تشيدر وجبنة موزاريلا، اخلطوا حطوا الأجبان اللي بدكم إياها، أو ممكن كمان جبنة الساندويش. بس مجرد إني غطيتها عشان تذوب الأجبان وهيك صارت عندي جاهزة. شوفوا ما شاء الله بتشهي. أهم شي الخبز يكون عندي خبز fresh وطري، استخدموا هيك خبز يكون طازة ويكون طري، الخبز اللي انتو حابينه. ما دهنتها بإشي لأنه خلص هي فيها كريمة بيغني عن المايونيز أو عن أي إشي تاني. طبعا وممكن نحط خس بالساندويش، أنا ما كان عندي، قدمته مع بطاطا، ممكن مع سلطة، مع كولسلو اللي انتو بتحبوه. جربوها كتير سريعة وسهلة، وصحتين وألف عافية.